صباح الخير. ابدا ال vlog وياكم من شقلاوه، لان اليوم راح نعوف الفندق، حنتجه العقره وراح نرجع الفندق باربيل. بس باع شقلاوه مو حرام واحد يعوفه، تطلع من الصبح هيك بالبالكونه تلقى قدامك كله جبال. دا افتر بالفندق حتى اودعه، يعني ما شاء الله كل شيء احلى من شيء، الشقة حلوة كلش، البالكونه مطلة على الجبال تخبل، وهاي الحديقة شوفت عينكم فد شيء. بس يلا ان شاء الله بربيل همين نتونس اكثر، بس اليوم يعني كلش تونست توني الحمد لله. اول يوم خلص من سفرتنا قضيناه هنا، كلش كان يوم حلو. وين السالار مول اشترينا اغراض الحمد لله وزين حلو، الكل متونس فرحانين، بس شنو شوية ازدحام لان عوائل كومة. اخذت حاجات ردتها لان عندنا شلال، فاخذت شغلات للشلال. هاي عوائل ويانا بالباص. هلا وصلنا هسه نتمشى نروح السيبه. لقيت صورة حبيبي؟ لا بعد. ما شاء الله الاجواء تخبل، حلوة الونسه. دخلنا بسيبه وبدت الكباثه بالمي فانهزمت، واحد رش بالثاني. ومثل ما وعدناكم ونوعدكم كل يوم ونقول لكم السبعة ويا الجوال احلى. بالطلعه. وصلنا القليزنطة. كل يوم احلى، كل يوم احلى، كل يوم حبيبي. يابا بالشمال لقينا واحد معجب باليوتيوب ويحب القنوات وهو ما عنده قناة. حبيبي الله يسلمك. يلا سولف وياهم. طبعا امير رجل مؤدب وخلوق، انصحكم بالاشتراك بقناته ووصلون ان شاء الله للمليون مشترك ان شاء الله. حبيبي تسلم. الله يسلمك. ان شاء الله يشتركون بقناتك وتصعد. يلا شنو مع التجمع؟ قولوا باكر التجمع. باكر اكو تجمع الساعة 6 بقلعة اربيل. امير حيجي وحسن حسين TV ان شاء الله حسين TV وهذا شوراب وحسن زكي ان شاء الله. زكي. يلا يلا شكرا حبيبي، فرصة سعيدة، مع السلامة. هلا حبيبي. يلا هسه نصعد بالباص حتى نتجه نكمل مسيرتنا. هسه وصلنا ال Family Mall، طبقنا الباص خليناه بالجراج، طبوا العوائل، بس بدنا نكمل الاوراق مال الشركة وبعدين ندخل وراهم. نصور لكم من برا. هسه ان شاء الله ادخل جوا واصور لكم. حبيبي شلونك؟ افتر بالمول، افتر. والله عبالي ولا ساعة. هنا وصلنا الفندق، راح ناخذ الكارت مال الباب حتى بعد نروح ننام مرتاح. ولهنا وانهي ال vlog وياكم، bye bye.